السلام عليكم طلاب الأعزاء. نبدأ محاضرتنا الفيديوية الثانية لمادة التحليل الرياضي للفصل الثاني ونكمل الموضوع. فقد تحدثنا بالمحاضرة الفيديوية الأولى عن تعريف الأوتبوت سيت، وقلنا تعريف الأوتبوت سيت هو عبارة عن مجموعة النقاط اللي تكون تنتهي إلى الأوتبوت سيت سميناها بالنقطة الداخلية. وهذه النقطة الداخلية لازم تحقق شرط أنه يوجد حول هذه النقطة كرة، بحيث هذه الكرة تكون جزء من هذه المجموعة المفتوحة. فهذا تعريف المجموعة المفتوحة الأوتبوت سيت. وعرفنا أو أخذنا أمثلة أنه كل كرة هي عبارة عن مجموعة مفتوحة وبرهناها. فاليوم راح نبدي أيضا قبل ما نبدي بالمثال الثاني، فراح نبدي بإعطاء هذه الملاحظة. هو أولا any open interval AB in R with an absolute value. هذا معناه شو أقصد بهذا الرمز؟ إنه ال R real numbers مع ال distance function مالته هي القيمة المطلقة، يعني dxy يساوي ال absolute value أو x minus y. هذا معناه، وهذا لو تتذكروا هو مثال رقم 1 بالمحاضرة وانتم تكونوا عليه الواجب. فهذا إذا كان عندي R عدد حقيقي ومعرف عليه دالة البعد القيمة المطلقة، فهذا أسميه بالفضاء الأقليدي والمترك 1. فنلاحظ انه بهذا الفضاء الأقليدي انه كل open interval هي شو تكون؟ عبارة عن open set. واضح ولا؟ لأنه كل هنا كل فترة مفتوحة كل نقطة بيها هي ممكن أن أنقي حولها الكرة بهذه الآر مع القيمة المطلقة أو مع هذا الأقليدي الفضاء الأقليدي R1. هو الكرة عرفناها من المحاضرات السابقة، هي الكرة تكون عبارة عن فترة مفتوحة. فهنا كل نقطة بهذه الفترة المفتوحة ألقي أيضا فترة مفتوحة أصغر تكون subset من هذه الفترة اللي موجودة عندي AB، وبالتالي AB هي عبارة عن مجموعة مفتوحة. الآن لو أجي الملاحظة رقم 2 إنه any points inside in any circle in R2 with a D. R2 with a D هو شنو هنا؟ هو الفضاء الأقليدي اللي تكون distance function مالته هي من تحت الجذر، إنه x1 minus x2 تربيع plus y1 ناقص y2 تربيع، كلها تحت الجذر. هاي distance function نسميه الفضاء الأقليدي مترك 2. هذا أيضا تكون إياه بالواجب اللي هو عن مثال رقم 4. وعرفنا إنه الكرة بالR2 هي عبارة عن دائرة مجموعة النقاط حول مركز مثلا x0 أو x، هي عبارة عن دائرة تكون هذه الكرة. فإذا لو نستذكر إنه شنو الكرة بالR1 أخذناها سابقا، هي عبارة عن فترة مفتوحة. شنو الكرة بالR2؟ هي عبارة عن دائرة. وشنو الكرة بالRN أو R3 وهاي عبارة عن كرة مجسدة. فهذه كلها هي عبارة عن كرات بالفضاءات الأقليدية. فهسه يقول لي أكثر من هذا، هي مو بس فقط عبارة عن كرات، وإنما هي أيضا عبارة عن open sets، عبارة عن مجموعات مفتوحة. يعني ليش هي عبارة عن مجموعات مفتوحة؟ لأنه نقدر نلاقي كل نقطة داخل هذه الكرة أو داخل هذه الدائرة، إنه نلاقي حولها كرة أصغر تكون داخل الكرة الكبيرة، وبالتالي تكون open set. واضح؟ فهذه بالنسبة للملاحظة الأولى كلامنا بالفضاءات الأقليدية 1 أو 2. هسه نجي هنا طلاب المثال رقم 2. المثال رقم 2 إذا كانت عندي فترة مفتوحة، هذا كله كلامنا طبعا حكينا فترة من R، والفترة معناها R1 من الفضاء المتري الأقليدي R1. شنو الديستنس فاكشن مالته؟ هي الابسوليوت فاليو. طيب فنلاحظ هذه إنه النصف الفترة
المغلقة هذه is not open set. ليش؟ because there is not open ball، أو إيش بدنا نقول open ball هنا open interval. There is not open ball with the center B which contains in the set AB. أي بمعنى آخر لو نيجي هنا يعني إحنا قلنا إنه هذه الفترة نصف مغلقة AB، فنلاحظ لو نيجي ناخذ هنا الفترة المغلقة يعني B داخل بهذه الفترة، النقطة B موجودة بهذه المجموعة AB، فنلاحظ هذه النقطة AB إذا آخذ حولها كرة، الكرة قلنا شنو الكرة بالR1 هي عبارة عن فترة مفتوحة، فالفترة المفتوحة اللي مركزها B شو تلاحظون؟ النصف القطر من هذه الجهة يكون خارج هذه المجموعة، إذا هذه الكرة ليست سبسيت، جزء كلي من AB، إذا تشوفون تلاحظون هذا يكون خارج هذه المجموعة AB، وبالتالي ما نقدر إنه نقول إنه B هي نقطة داخلية، أي بمعنى ما نقدر نلقي حول النقطة B كرة، أو الكرة هي بالR1 قلنا فترة مفتوحة، ما نقدر نلاقي فترة مفتوحة حول النقطة B بحيث تكون كلها داخل المجموعة AB. إذا الفترة نصف مغلقة AB is not open set. وهذا الكلام نفس الشيء ينطبق هنا، إنه مثال رقم 3 إذا عندي S هي X1 X2 إلى Xn، أيضا تلاحظها تكون is not open set. طبعا هذه الكلاس هنا بعدين راح ناخذها ونتحدث عنها تفصيل. هنا نلاحظ إذا عندي أي مجموعة منتهية بالR، طبعا هذا كلامنا أيضا كله بالR1، عندي هذا بالR1 يعني عندي الR مع distance function هو الابسوليوت فاليو، فهذه كيف تكون الكرة بالR1؟ الكرة بالR1 أرجع وأعيد، الكرة في الR1 هي عبارة عن فترة مفتوحة، فهل أقدر ألقي إنه حول كل نقطة من هذه بحيث هذه النقطة أن تكون كل نقطة منهم أسميهم نقطة داخلية، أي بمعنى إذا أخذت X1 أقدر ألقي حولها فترة مفتوحة بتكون داخل هذه المجموعة. لاحظوا هاي المجموعة هي عبارة عن مجموعة منفصلة X1، بعدين أروح على X2 على الخط الأعداد الحقيقية ما متصلة، وما أقدر ألقي بين X1 و X2 بحيث فترة تكون محتوات بين هذه، ما توجد هكذا عندي كرة، مستحيل ألقي، وبالتالي فإنه X1 is not interior point، X1 ليست تكون نقطة داخلية، وبالتالي S is not open set، يعني كل نقطة ما تكون نقطة داخلية. وهنا أيضا طبعا نلاحظ هنا عندي بالمثال رقم 4 إنه Q is not open set in R. شنو Q هنا؟ طبعا هذا كلامنا أيضا كله بمجموعة الأعداد الحقيقية، الفضاء الأقليدي R1 مع القيمة المطلقة الابسوليوت فاليو، فهذا نلاحظ هنا مجموعة الأعداد النسبية it's not open set in R. ليش؟ تلاحظون إنه عندي هذا خط الأعداد الحقيقية، آخذ Q فالنقطة هي هذه وين تنتمي إلى العدد نسبي، فنلاحظ لازم هذه الكيو تكون نقطة داخلية. شنو تكون نقطة داخلية؟ لازم ألقي حولها كرة، الكرة بالآر هي شنو؟ عبارة عن فترة مفتوحة، بحيث هذه الفترة المفتوحة لازم كلها تكون ضمن كيو، لأن أكو فترة مفتوحة نقاطها كلها كيو مستحيل، لأن الفترة هي عبارة عن مجموعة أعداد نسبية وغير نسبية، أي بمعنى كل فترة تحوي على أعداد نسبية وغير نسبية، فلا تكون محتوات كلها في Q، وبالتالي إذا Q is not open set in R. كذلك إذا أريد أجي أبرهن Q برايم، هل مجموعة الأعداد الغير نسبية تكون open set؟ No, is not. الأعداد الغير نسبية is not open set. نفس الكلام، يعني بدل ما أخذ Q عدد نسبي هنا أخذ Q عدد غير نسبي، فأيضا تحقق إنه not ليست نقطة داخلية. فهذه الأمثلة يعني مجرد أفهم لكم كيف ممكن نشوف الأعداد أو المجموعات في R1 كيف تكون هذه المجموعات مفتوحة غير مفتوحة. الآن لو أجي أخذ هذه الفترة A infinity،
أيضا كلامنا هذا كله بآر هسه حاليا. فنلاحظ أي انفينيتي يعني هي عبارة عن مجموعة كل النقاط بحيث x أكبر من A. فنلاحظ هذه تكون open set in R، لأن هي شنو عبارة عن فترة مفتوحة. قلنا كل فترة مفتوحة هي أيضا تكون عبارة عن كرة، وكل كرة هي عبارة عن فترة مفتوحة بالآر. وكذلك لو ناخذها من هالجهة A ناقص انفينيتي، فنلاحظ أيضا أنه A ناقص انفينيتي هي عبارة عن مجموعة كل النقاط X اللي تنتمي إلى R بحيث X يكون أقل من انفينيتي. هذه أيضا تمثل مجموعة مفتوحة، حيث قلنا أنه كل كرة في R هي عبارة عن فترة مفتوحة، وكل فترة مفتوحة هي عبارة عن كرة، وبالتالي هي تمثل open set in R. واضح طلاب؟ فهسه نجي هنا المثال الأخير ناخذه، لو ناخذ R2 يعني عندي h x1 x2 تنتمي إلى R2 بحيث x2 أكبر من الصفر. فنلاحظ هنا، لاحظوا الفرق هنا، انتبهوا طلاب. عندي ب R2 يعني الخط ال R2 الإكس يعني كل الإحداثي، كأنه شنو معناه الإحداثي الصادي هو الموجب، يعني ناخذ الطرف الفوقاني فوق محور إكس كلها هذه المنطقة، هذه هي اتش. هذا اتش هي المنطقة اللي تكون كلها فوق محور إكس، تحت محور إكس تكون سالب، فكلها ناخذ الموجب. فتلاحظون هذه تمثل open set in R2. بينما إذا آخذ هنا h برايم يساوي x1 x2 تنتمي إلى R2 بحيث x2 أكبر أو يساوي صفر، إذا آخذ هنا x2 أكبر أو يساوي، مجرد ضفت ال x2 يساوي صفر، يعني هنا ضفت المنحني، فهذه راح تكون is not open set in R2. وهذه فقط هنا يعني وضحنا هاي الأمثلة على المجموعات المفتوحة بالفضاء المدري. نلاحظ شنو مميزات ال properties of open sets. هنا نلاحظ انه اذا كان عندي XDB a metric space then phi المجموعة الخالية والفضاء المدري هو بحد ذاته are open sets. هذا واضح دائما انه اي شيء اي فضاء مدري واحدة هو يكون open set، والمجموعة الخالية ايضا open set. ايضا الخاصية الثانية انه اذا كان عندي عائلة من المجموعات المفتوحة المنتهية، يعني من A1 إلى AN، فتقاطعهم أيضا راح يكون مجموعة مفتوحة. هذه بالنسبة للخاصية الأولى. هنا طبعا يعني بدون برهان، ما راح نطالب منها هذه برهان. فهنا الخاصية الثالثة، إذا كانت عندي AI is a family، أيضا a family of شنو finite or infinite. إذا عندي عائلة من المجموعات المنتهية أو غير منتهية من المجموعات المفتوحة، then الاتحاد مالتهم union of AI is also open. يعني تلاحظون هنا الاتحاد بغض النظر إذا كان اتحاد المجموعات المفتوحة منتهية، عددها منتهي أو غير منتهي، الاتحاد أيضا يكون مجموعة مفتوحة. بينما تلاحظون بالخاصية الثانية التقاطع لازم يكون منتهي، الأعداد مال أعداد المجموعات المفتوحة تكون أعدادها منتهية، يلا يكون التقاطع أيضا كله مجموعة مفتوحة. وهذا راح ناخذ مثال على هذا رقم 2. بس قبل ما هذه لأنه الخاصية الرابعة هنا أنا حبيت أيضا أذكرها، إنه للأوبن سيت اللي هو S is an open set إذا وفقط إذا S is union of any number of poles. يعني بمعنى آخر إنه ال S تكون مجموعة مفتوحة إذا وفقط إذا S هي عبارة عن اتحاد من عدد من الكرات. فمن آخر يعني كل مجموعة مفتوحة هي عبارة عن عدد من الكرات داخلها، يعني شنو نتخيل كل مجموعة مفتوحة عبارة هي عن مجموعة مدلمة من الكرات، فنقول على هذه المجموعة هي open set. واضح؟ فهذه حبيت أذكر هاي هنا الخاصية أيضا بدون برهان طبعا. فهنا نجي قلت هنا مجرد ال FA آخذ على مثال رقم الخاصية 2. إذا كان عندي مثلا آخذ هنا infinite، تلاحظوا هذه ما تتحقق، فهسه أجي هنا ريمارك سميناها ريمارك 2 let AI يساوي
هنا الفترة المفتوحة ناقص 1 على I، 1 على I، I من 1 2 إلى infinity. هاي كل وحدة من أتوم هي open interval، وبالتالي كل open interval هو شنو يكون؟ راح يكون open set. هذا حكينا ال R في الفضاء الإقليدي R مع القيمة المطلقة distant function. واضح؟ فهذا نلاحظ هنا هسه عندي صارت اجي هنا عندي هذه كأنه ناقص نصف وهي النصف، ناقص 1 1، ناقص ثلث ثلث، ناقص ربع ربع، وهكذا. نلاحظ بهذا الرسم يعني مجرد توضيح. هنا عندي عائلة شنو من الفترات المفتوحة الغير المنتهية. يعني ايش قد ما اخذ هنا يصير 1 على مليون، ناقص 1 على مليون، كلش يعني فترات مفتوحة ضئيلة صغيرة هنا وموجودة حول الصفر. فنلاحظ هاي راح تكون عندي تقاطع هنا غير منتهي. فتلاحظ تقاطعهم راح يساوي فقط الصفر. تقاطعهم هذه الفترات المفتوحة فقط يساوي صفر. ولكن ما هذا الصفر ما راح ينطيني open set. ليش؟ هنا لاحظوا but الصفر is not open set in R. ليش؟ قلنا عبارة هذا الأوبن set هو شنو؟ هنا عبارة عن عنصر واحد موجود هو شنو؟ الصفر. والصفر ما أقدر أقول عليه هو نقطة داخلية، وبالتالي هو هذه المجموعة تمثل open set. يعني ما أقدر أوجد حوله فترة مفتوحة بحيث تكون هاي الفترة المفتوحة داخل هاي المجموعة. هي المجموعة فقط وحدة، فقط متكونة من عنصر واحد. إذا ما أقدر أنكيج، إذا صفر مو نقطة داخلية، إذا مستحيل أن يكون open set، وبالتالي it's not open set. إذا هنا انطينا مجرد مثال على، ونلاحظ أن الخاصية الثانية أنه إذا كانت تقاطع المجموعات غير منتهي فليس بالضرورة أن يكون تقاطع مجموعة مفتوحة. فهنا نلاحظ ما هو مجموعة غير مفتوحة. واضح طلاب؟ فهذه قلنا هنا الخواص اللي تطرقنا إليها للمجموعات المفتوحة. بس نجي هنا أكو عندنا طلاب فقط راح أعطيكم هذا التعريف. وهنا definition 4. إذا كان عندي x is not empty set and the family of subsets of x which satisfy the properties 1 2 3 in above، يعني بالproperties اللي تحقق ال1 2 و3، يعني تحقق عندي عائلة من المجموعات وتحقق لي 1 2 و3، يعني تقاطعهم يعني الاكس والفاي هو open set، تقاطعهم المنتهي يكون open set، اتحادهم بغض النظر كان منتهي او غير منتهي ايضا يكون open set. فهاي العائلة من المجموعات راح نسميها T، يطلق عليها topology on X. And the order pair X مع T is called a topological space. فهذا يسمى بالtopological space. وهذا طبعا راح تاخذوا بالمرحلة الرابعة بشكل تفصيلي، فإحنا ما راح نتطرق إليه بشكل، بس مجرد أعطيكم تعريف. وهنا نلاحظ أمثلة بسيطة إنه إكس تاو، هاي يسموه إكس تاو في أخطر الأحيان أو تي. فإكس تاو هنا يساوي إذا كان عندي فقط التي عبارة عن مجموعتين الفاي والإكس، فهذا يسموه بالتريفيال توبولوجي أو indiscrete توبولوجي. وإذا كان x والتاو عندي فقط شكو مجموعات جزئية من x، فهذا يسموه بالديسكريت توبولوجي. فهذا فقط هنا الطلاب راح نكتفي بهاي المحاضرة اليوم. إن شاء الله نكمل وياكم بالمحاضرة القادمة، والسلام عليكم.